الله يديمك يا حبيبي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. تعيش يا حبيبي. 155. 155. ب 30 سنة طلاب فتوة ثانوية المأمون نجي لعندك لهون نسكر جديدة. سمع سمع الحكي. الله يخلي لي اياك بالصحة والعافية انت واولادك واكلتك الطيبة. يلا راح الصورة في البطاية. يلا. 25 25 25 25 15 15. طحينة و شنو؟ لا تحط شي طاول بس. فول وطحينة. لا ما تحط فول طاول بس. لا بس فول. تكرم. يلا. أهلا وسهلا يا عزام. تقريبا يا عزام. يلا. شو هيدا بس فول معه؟ في شيء وقت تطبخه بتحط شيء فيه ولا لا؟ ما في شيء ابدا، فول. بتحط ملح بالاخر ولا لا؟ ملح وحمض وكل شيء وزيت. هلا حطيته؟ هلا حطيته؟ قبل؟ لا لا.